انا حلمت ان انا عملت متحف مصري جديد في برلين. هيكون في قاعة ليها قبة كبيرة في وسطها المعجزة الملكة هتكون متوجة. انا مش هفرط ابدا في راس الملكة. ادولف هتلر عن الملكة نفرت ايتي. نفرت ايتي الجميلة أتت وجننت العاقلين وعقلت المجانين وراحت ألمانيا ومش عارفين نجيبها. نفرت هي أجمل ملكات مصر القديمة وأشهر ملكات الأسرة ال18، وتقرب لملك فيها شهير صغير ويحير اللي هو توت عنخ آمون. تقرب له بطريقتين مختلفين. أول حاجة إنها مرات أبوه إخناتون، تاني حاجة إنها حماته. أبوها وأمها مش معروفين، في نظريات بتقول إن أبوها هو إي أو آي اللي هو I am I, the Grand Vizier. الوزير وتقريبا الحاكم في عهد توت، لأن توت كان سنه صغير. كانت متجوزة إخناتون، كان عندها منه 6 بنات، كانت ليها مكانة كبيرة في الدولة، كانت بتشاركه في الحكم. كان ليها صور جنبه على عربية القتال في الحروب اللي بيقوم بيها، وكانت محبوبة جدا من الشعب المصري. ولما اتنقلت ولما نادى إخناتون بتوحيد الآلهة، كانت هي أول ملكة تكون كمان كاهنة وتقدم بنفسها القرابين للإله أتون. واتنقلت العاصمة في عهدهم من طيبة لأخيتاتون أو لتل العمرنة. في السنة ال12 من حكم إخناتون اختفى ذكر نفرت ومحدش عارف ايه اللي حصل. وفي ناس بتقول انه واحدة من بناتها ماتت فهي حزنت عليها واختفت عن الانظار. في ناس تانية بتقول ان كان في طاعون في مصر فهي ماتت. نهاية نفرت مش معروفة، ولحد النهاردة ملاقيناش الموميا بتاعتها. بس كان في ملك ظهر بعد إخناتون وقبل توت. الملك ده قاد الجيش المصري ضد أعداء مصر، ولما حصل تمرد على فكرة توحيد الآلهة قدر يحتوي التمرد ده ويتغلب عليه، ورجع تاني بالعاصمة لطيبة، ورجع تاني لفكرة تعدد الآلهة، وده ساعد توت في بداية حكمه. الملك ده كان اسمه نفر أتون، وفي ناس بتقول ان هو نفسه نفرتيتي نصبت نفسها على مصر ملك بعد موت إخناتون، بس مش أكيد. حلوين، خلصت حدوتة الملكة. هحكي لكم حدوتة تمثال الملكة. كان يا مكان في سالف العصر والزمان كان في نحات عظيم اسمه تحتمس. تحتمس ده كان عنده ورشة نحت وكان فيها تمثال لحد النهاردة بيعتبر هو أفضل عمل فني في التاريخ القديم، مش بس التاريخ المصري، العصور القديمة مجتمعة. بعد 3000 سنة كانت الورشة دي اتردمت، وبالصدفة الصدفة جه منقب ألماني لقى التمثال. يعمل ايه في التحفة اللي في ايده دي؟ يحتال وياخد التمثال ويسافر بيه ألمانيا، وبعد 10 سنين يتعرض التمثال في متحف في ألمانيا، والناس تتجنن من جماله ويتحول أيقونة للمتحف، ومصر تعرف فتبعت طلب باسترداد التمثال. فيكون رد ألمانيا التجاهل. فمصر منعت المنقبين الألمان لحد ما الملكة ترجع، أو على الأقل أن الطلب ده يترد عليه. فألمانيا ترد فعلا بس بالرفض. فمصر عرضت انهم ياخدوا قطع أثرية تانية ويدون التمثال ده، وطبعا هم رفضوا. فضلت ألمانيا ترفض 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 لحد ما الملك أحمد فؤاد أبو الملك فاروق متحالف مع هتلر، ونتيجة للتحالف ده طلب تاني التمثال وهتلر وافق. إلا إن الموافقة دي كانت قبل ما يشوف التمثال. لما شاف التمثال بعت الرد اللي في المقدمة للملك فؤاد، ومن ساعتها لحد النهاردة حتى طلبات استعارة التمثال بترفض. مش بس هتلر هو اللي كان في حالة وله وهيام بالملكة، لكن في 500 ألف زائر سنويا بيروحوا يشوفوا بس لمحة من الملكة. بالنسبة للألمان التمثال ده بيعتبر الملكة الجديدة لألمانيا، هو اللي أعاد الهوية الملكية لألمانيا مرة تانية. ولما تقسمت ألمانيا لألمانيا الشرقية وألمانيا الغربية كان في خلاف بينهم عن إن مين اللي ياخد التمثال ومين اللي يكون التمثال بالنسبة له هو الرمز الوطني. في ألقاب بقى ألمانية كتير زي أقدم مواطنة برلينية أو رمز الثقافة الألماني.
الحاجات دي كانت من نصيب ملكة مصرية عمرها أكبر من عمر ألمانيا نفسها ب3000 سنة. حاجة كده شبه إن العيلة المالكة في إنجلترا هم أساسا ألمان. عموما تشوس.